فقال ربنا جل وعلا هنا قال وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. واسم رب العالمين من أعظم أسماء الله الجليلة. ولو أن قائلا قال إن رب العالمين هذا الاسم هو اسم الله الأعظم لكان له حظ كبير من الأدلة، فإنه من تدبر القرآن يرى أن هذا الاسم المبارك يؤتى به في عظيم المواضع. استفتح الله كلامه العظيم بقوله الحمد لله رب العالمين، فلم يذكر بعد لفظ الجلالة اسما قبل رب العالمين. وقال الله جل وعلا عن فرعون وما رب العالمين، وقال جل وعلا في المطففين ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. وقال جل وعلا عن سحرة فرعون لما آمنوا فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين. والآيات في هذا كثيرة، لكن قلت من باب التقريب لا من باب الجزم، فإن الخلاف في تحديد اسم الله الأعظم معلوم عند العلماء أن فيه أقوالا كثيرة، لكن ذكرنا بعضا منها والعلم عند الله. خاتمة المطاف أيها المباركون، الهادي الله والموفق الله. وأنا أختم بما أعظ به غالبا: لا تنقلن قدميك إلى محاضرة لأحد وأنت تظن أن هذه المحاضرة أو تلك الخطبة أو ذلك القارئ الذي يقرأ في مسجد كذا وكذا فصل خطاب، بمعنى أنني إذا أبدع اهتديت، فإن كانت القراءة مؤثرة اهتديت، وإلا هو الذي لم يحسن. وتلكم الخطبة إن لم تكن مؤثرة، إن لم يوفق الإمام فأنا لن أهتدي. وهذه المحاضرة التي أتيتها من مكان بعيد إذا لم يوفق المحاضر فلن أهتدي. هذا كله زخرف من القول. الله جل وعلا وحده من بيده الهداية. ولو أننا نزلنا عليهم الملائكة كلمهم الموتى حشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله. الله وحده من إذا أراد هدايتك تهتدي، والله وحده من إذا أراد أن يضلك تضل، والله وحده من يعظم في السر والعلن والغيب والشهادة حق التعظيم. وفصل الخطاب الحق أن تبلو أنت نفسك إذا خلوت مع كلام الله، إذا خلوت بالقرآن، إذا خلوت بنفسك غيابا عن كل من يشهدك، إذا أظلمت عليك غرفتك وانطوت عليك حجرتك ولم تر أحدا، هنا ابتلي نفسك وقم وصلي واقرأ القرآن ليلة ليلتين 3 4 حتى يغلب على ظنك أنك تتأثر حقا بهذا القرآن. هذا أعظم ما يربي به الإنسان نفسه. أما من يلقي عليك المحاضرات أو يلقي عليك الخطب أو يقرأ القرآن بين يديك يصنع ما يغلب على ظنه أنه حسن، لكن أعظم تربية للنفس هي التربية في الخلوات. صل مع إمامك مع الناس ما شاء الله لك أن تصلي، ثم اجعل لك في جوف الليل ساعات، دقائق، أنصاف ساعات، بحسب قدرتك إن كنت رجلا، وبحسب قدرتك إن كنت امرأة. في تلك الساعات التي تنطوي عليك فيها الحجرة قبل أن تقوم افتح المصحف، والنظر إلى القرآن شرف لك، ثم راجع الآيات التي تريد أن تقرأها، ولو كان بين يديك كتاب تفسير، ثم تأملت تفسيرها حتى تكون على بينة قبل قراءتها لكان أحرى وأولى. ثم قم وقد أتقنت حفظها ولو آيات معدودات، ثم أتي وقف واستقبل القبلة كما هي حالك في كل صلاة، ثم اتلها بحال تسمع فيه نفسك، وحاول أن ترددها ولو تكرارا
ليلة ليلتين ثلاث أربع حتى تشعر أنك تألف هذه السويعات ويصبح لا تستطيع أن تصبر عنها. وفي بداية الأمر اختر الآيات التي يغلب على الظن أنها من زواجر القرآن أو من الآيات، وهو أولى وأحرى، التي يثني الرب فيها تبارك وتعالى على نفسه ويمجد ذاته العلية حتى يغرس في قلبك حب الله والخوف منه والرجاء فيه. واقرأ بكثرة خبر الأنبياء، لأن الله لما ذكر خبر الأنبياء في سورة هود، وهي أكثر سور القرآن ذكرا لأخبار الرسل ولها نظائر كالشعراء والأنبياء، قال الله جل وعلا بعدها: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. فتأمل هذا جيدا، واقرأ كيف أن انتقام الله جل وعلا من أعدائه ومكذب رسله كان يتفاوت، فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا ومنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا. نوع الله جل وعلا في طرائق إهلاكهم حتى لا يظنن أحد أن الله لا يقدر إلا على شيء معين، لكن قدرة الله لا يعجزها شيء في الأرض ولا في السماء. فيقرأ القرآن يقرأ العبد في القرآن إكرام الله جل وعلا لبعض أنبيائه حتى تتشوق إلى الكرامة وتعلم أنه لا أحد يكرم بحق إلا الله، وإهانة الله جل وعلا لبعض خلقه حتى تخشى تلك الإهانة وتعلم أنه لا يدفعها عنك ولا يزيلها عنك إلا الله، ومن يهين الله فما له من مكرم. هذا وأضرابه أيها الأخ المبارك يعينك على تقوى ربك تبارك وتعالى. يقول الله في الأنبياء: وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معه رحمة من عندنا وذكرى للعابدين وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين وذا النون إذ ذهب مغاضبا وظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين، إلى أن قال جل ذكره: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. فتنظر كرامات الله جل وعلا عليهم وتعلم أنهم موتى في قبورهم أجساد لا يملكون لأنفسهم ولا لغيرهم ضرا ولا نفعا، فإن ماتوا وغابوا ما الحل؟ الحل أن نفزع إلى من فزعوا إليه، أن نلجأ إلى الحي الذي أكرمهم والرب الذي أعطاهم والخالق الذي شرفهم، والموعد الجنة. جعلني الله وإياكم من أهل الجنة.